السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سماحة الشيخ عبد العزيز الركحي. مرحبا. نعم، حياكم الله. أحسن الله إليكم سماحة الوالد. الله يبارك فيك. نعم، حياكم الله. لو سمحت سماحة الوالد، يوجد كتاب بعنوان إبراء ذمة علماء الأمة من الطعن في إمام السنة، يزعم فيه صاحبه أن عبارة العمل شرط كمال من دقيق فهم السلف، وأنه لم ينكر هذه العبارة من المعاصرين إلا الشيخ صالح الفوزان، ويزعم أن نعم، لم ينكر هذا الأمان؟ لم ينكر هذه العبارة من المعاصرين إلا الشيخ صالح الفوزان، ويزعم أيضا أن دعوى أن هذه العبارة من عبارات مرجئة العصر إنما هو قول القطبية فقط وليس قول العلماء. فما قولكم فضيلة الشيخ، وهل تنصحون بقراءة هذا الكتاب؟ وش اسم الكتاب؟ إبراء ذمة علماء الأمة من الطعن في إمام السنة. هو يقول يعني أن عبارة شرط الكمال هذه من دقيق فهم السلف، وأنه لم ينكرها من المعاصرين إلا الشيخ صالح الفوزان، ويزعم نعم لا طبعا ليس بصحيح. كل العلماء المعاصرين كلهم منكرون. القول بأن شرط كمال أو شرط صحة هذا قول مرجئة. نعم، جزاكم الله خيرا. نعم، يعني إذا لا تنصحون بقراءة هذا الكتاب؟ نعم، لا ننصح. جزاك الله خيرا فضيلة الشيخ. حياكم الله. جزاكم الله وحياك، بارك الله فيكم. يقول: وإن كنا نقول بأنه قد وافق قوله قول المرجئة في أن العمل شرط كمال ولكنه ليس مرجئا، فهل هذه المقولة سماحة الشيخ أحسن الله إليكم تعتبر طعنا في الألباني أم هو على طريقة العلماء في ذلك؟ لا، ليس طعنا. ليس طعنا يا شيخنا. نعم، ليس طعنا، صحيح. إذا وافق قولهم ليس معنى أنه مرجئ يقول بأقوال المرجئة أو باعتقادهم وقواعدهم. أحسن الله عليكم يا شيخنا وجزاكم الله خير ونفع الله بعلمكم. أنقل هذا عنكم سماحة الشيخ أحسن الله عليكم. نعم، جزاكم الله خير يا شيخنا، جزاكم الله خير سماحة الشيخ، جزاكم الله خير. حياكم الله يحييك. السلام عليكم. مرحبا، حياك الله. شيخ عبد العزيز. مرحبا، حياك الله. حياك الله يا شيخ. يا شيخ أحسن الله عملك، عندنا بعض الأسئلة. نعم. أقول عندنا بعض الأسئلة يا شيخ. نعم. جزاكم الله خير. يا شيخ عبد العزيز أحسن الله عملك، أشكل علينا بعض الكلام يا شيخ. قرأنا بعض الكلام في بعض الكتب يا شيخ، في يقول أن السلف فرقوا بين الإيمان وبين العمل فجعلوا العمل. يقول أحسن الله عملك، يقول أن السلف فرقوا بين الإيمان وبين العمل فجعلوا العمل شرط كمال. العمل شرط كمال؟ اي نعم. يقول السلف فرقوا بين الإيمان وبين العمل فجعلوا العمل شرط كمال. العمل يعني جزء من الإيمان. العمل جزء من الإيمان. الإيمان قول وعمل. عشان يقول الإيمان قول وعمل. قول وعمل ولية. قول وعمل ولية ثم السنة. هذا قول السلف. يفرقوا بينهما. الإيمان قول وعمل. هذا قول السلف خاصة. ومن قال قول وعمل ولية. وقال قول وعمل ولية. هذا قول السلف. وكذلك يا شيخ لها بعض العبارات ننطل عليكم. يقول: الذي فهمناه من أدلة الكتاب والسنة ومن أقوال الأئمة من الصحابة والتابعين وأئمة مجتهدين أن ما جاوز العمل القلبي وتعداه إلى ما يتعلق بالعمل البدني فهو شرط كمال. كل هذا بس ما شرط. كل هذا مخالف لقول كما تقول هذا عن الإيمان قول وعمل وكذلك يا شيخ باقي عبارتين يا شيخ. يقول: الذي أفهمه من هذه المسألة أن الأصل هو الكفر القلبي، لكن هنالك أقوال وأعمال قد تصدر من الإنسان تنبني عما وقر في قلبه من الكفر. على كل حال هذه على قول المرجئة كفر القلب وبالتالي والتعالى. ولقد الله تعالى يقول: ولقد قالوا كلمة الكفر. نص القرآن: ولقد قالوا كلمة الكفر. يقول يكون بالشعار ويكون بالجوارح ويكون بالقلب.
والإيمان يكون باللسان وباللسان وبالجوارح وباللسان وبالجوارح. هذا هو من دلت هذه النصوص وصول في قول السلف. أما المرجئة يقولون الإيمان لا يكون بالقلب والكفر ما يكون بالقلب. هذا هو المرجئة. وآخر عبارة يا شيخ حفظكم الله، سئل يا شيخ قال هنا يقول: نحن نأخذ القاعدة ونستريح، الكفر المخرج عن الملة يتعلق بالقلب لا يتعلق باللسان. هذا قول المرجئة. ولقد قالوا كلمة الكفر كلام الله، ولقد قالوا كلمة الكفر. كيف لا يتعلق باللسان؟ اللسان يكون بالقلب وباللسان وبالجوارح. نفس القرآن ولقد قالوا كلمة الكفر. هذا يقول الله تعالى. هنا يا شيخ له سؤال أخير يا شيخنا، سئل سئل حفظكم الله، قال يسأل السائل قال: أيضا وردت بعض الآثار عند بعض الأئمة وعن بعض الصحابة كخالد بن الوليد وبعض الأئمة كالإمام أحمد بكفر شاتم الله أو الرسول واعتبروه كفر ردة، فهل هذا على إطلاقه؟ نرجو الإفادة. أجاب القائل هذا قال: ما نرى ذلك على الإطلاق، فقد يكون السب والشتم ناتجا عن الجهل وعن سوء التربية، وقد يكون عن غفلة، وأخيرا قد يكون عن قصد ومعرفة، فإذا كان بهذه الصورة عن قصد ومعرفة فهو الردة الذي لا إشكال فيه. من شب الله وشب الرسول من سب لا شك أنه نعوذ بالله. شب الله وشب الرسول لا مرتد. حتى إذا كان معتقد العقل مجنون هذا شيء آخر. أما إذا كان ما عقله فهو مرتد نعوذ بالله. صلى الله عليه وسلم. أقول يا شيخنا الأقوال هذه أقوال مخالفة لمذهب أهل السنة. نعم ما في شك ولا باطلة. هذا نص القرآن ولقد قال كلمة الكفر نص القرآن. ماذا يقول ولقد قالوا كلمة الكفر؟ أقول يا شيخ أحسن الله عملك، يعتبر هذا يا شيخ من المرجئة القائل هذه الأقوال؟ أقول يا شيخنا يعتبر فقال ان الكفر والإيمان لا يكون بالقلب، هذا من العقل. أقول أحسن الله. الإيمان يكون بالقلب وباللسان وبالجوارح، والكفر يكون بالقلب وباللسان وبالجوارح. قال ان الإيمان لا يكون بالقلب والكفر لا يكون بالقلب، هذا قول مسلم. أحسن الله عملك، يعني يعتبر القائل هذا غفر الله لكم مخالف لمذهب أهل السنة. هذا غيره. كل من قال ان الإيمان يكون بالقلب ولا يكون باللسان ولا بالجوارح هذا من الكفر. وكذلك الكفر فقال لا يكون بالقلب هذا قول مرجئة. هذا صحيح ولا غير؟ هذا معروف قول مرجئة. ما أدري يا شيخ إذا كانكم اطلعتم على الأقوال هذه يا شيخ عبد العزيز. على كل حال قول مرجئة. أقول ملأت الكتب قول مرجئة معروفة. قول مرجئة كثيرة معروفة. هذه وغيرها. هذا يا شيخ أحسن الله عملك، هذا كلام الألباني يا شيخنا. على كل حال الله يعفو عنا وعنك. أشد في كلام الله وكلام الرسول. من أخطأ يرد عن خطأه، وإذا كان بها العلم شرحت الله المستعان. حجة في كلام الله وكلام الرسول. الله المستعان. لكن يا شيخ عبد العزيز أحسن الله عملك، هنالك من لا يرى بيان إرجاء الشيخ الألباني يا شيخنا. على كل حال ما نحن تترك الأشياء، أعرف كلام الله وكلام الرسول وتستنتج الناس كلام الله. أحسن الله عملك. الغرض ترد عليه الحال كلام الله. إنما مسألة متعبدة بكلام الله، متعبدة بكلام الله وكلام الرسول. الله أكبر. جزاكم الله خير يا شيخ عبد العزيز. السلام عليكم. عليكم السلام. الحقيقة محمد عبد الوهاب فضل كبير على الأمة الإسلامية، لكن في شيء من الغلو والشدة، وظهر هذه الشدة ظهرت في شو كانوا يسموه من دول اليابان الأولين الفوضعيين اللي
أيوة، الجماعة كان عندهم شيء من الشدة، أخذوها طبعا من بعض نصوص محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، واستمر الأتباع إلى هذا العهد موصولون بهذه الشدة. وكنا نسمع نحن قديما أنه هذول الذين يكفروا عامة المسلمين أو يقول عنهم خوارج إلى آخره. وذاك هو الدعوة التي تسمى بالدعوة الوهابية، لأنها هي نبعت من نجد. أما الوهابية فما لي ولها، أنا أنقذها ربما أكثر من غيري، وأخواننا الحاضرون يعلمون ذلك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ عبد العزيز، حياكم الله. حياك الله يا شيخ. حياكم الله يا مرحبا. حياكم الله يا شيخ. عندنا بعض الأسئلة يا شيخ. نعم، منها السؤال الأول. سأل الله عملك. فيها أحدهم يا شيخ يقول عن الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، يقول عنده شيء من الغلو والشدة. هذا أقول هذا تكفيريين، هذا ما يميلون إلى مذهب الخوارج. يقول عن الشيخ محمد بن عبد الوهاب إن عنده غلو، إنه عنده غلو وشدة، ويقول قل من أنت التي تنتقد الشيخ محمد بن الوهاب؟ اعرف نفسك، تعلم العلم أول وبعدين تنتقد الشيخ محمد بن الوهاب. وكذلك يا شيخ يقول فما لي وللدعوة الوهابية فأنا أنقدها أكثر من غيري، ويقول ودعك والدعوة التي تسمى بالدعوة الوهابية لأنها نبعت من نجد. أقول هؤلاء ينبغي أن لا يسمع لكلامهم. الإمام محمد بن الوهاب إمام الدعوة السلفية، إمام معروف، لا يضره كلام هؤلاء. اللي يقول يا شيخ عنهم هذا يحذر منه، غفر الله لكم. ما هذا الشخص هذا، ما أقول اللي ينتقد الشيخ محمد بن الوهاب هذا لا خير فيه، هذا ينتقد الدعوة السلفية. يعتبر من أهل الشيخ محمد بن الوهاب رحمه الله إمام مجدد الدولة الإسلامية، وكلامه من كلام يعني مؤلفاته كلها قال الله قال رسوله، ما يجيب شيء من عنده رحمه الله. هذا يعتبر يا شيخ الذي ينتقده يتكلم عليه يعتبر من أهل البدع. نعم. ولا ما ربط حتى تأخذ آية الدعوة وآية أقول يحذر منه. عاد وقت آخر بس الآن عندي الأسئلة عندي. أقول يحذر من، غفر الله لكم. نعم، يحذر من كلام هذا الكلام السيء. جزاك الله خير، غفر الله لكم. إذا كلم كلاما طيب لا بأس، لكن الكلام والهيام كلام سيء، حذر منه. جزاك الله خير. السلام عليكم. عليكم السلام.